الخدمه افضل دايما. ده محل في الزمالك والمهندسين ومدينه نصر ومصر الجديده، ده المخزن بتاعه. ده المنظر، شوفوا المنظر، هات معايا سعيد، شوفوا المنظر، شوفوا بدون اي رقابه، شوفوا المنظر. انا مش قادره امسك حاجه، تواريخ صلاحيه من نفسه 20 مصلح كمان مع نفسه. شوف هات يا سعيد، شوفوا الفراخ من اشهر المحلات في مصر، ده مخزنه. عرفتوا بقى احنا بندور ورا ملف الاغذيه ليه؟ عرفتوا؟ عرفتوا؟ شفتوا انا مش قادره. قرب لي كده، قرب لي. ده توم باين، توم. شوفوا هات يا سعيد، قرب يا سعيد. شوفوا احنا بناكل ايه، شوفوا ولادنا بتاكل ايه، صلصه. شوفوا المنظر، شوف هات يا سعيد الرف ده من اوله لاخره كده من بعيد. شوفوا المنظر، شوفوا اهو اللي قلت عليه. هات لي، شوفوا اللي بقول عليه وغبت اتكلم فيه، تصلب في الشرايين، سرطانات، كبد، فشل كلوي، واحنا عايشين كده. ده مصدره ايه ما تعرفش، ما بيمشيش رسمي ليه ما بتعرفش. تعالوا شوف شوف الاكياس على الارض، شوف شوف المنظر، شوف. انا عايزه بس الساده المشاهدين يبصوا، شوف بتاكلوا ايه، شوفوا بتاكلوا ايه. تعالى كده قول لي ده ايه؟ انت بتقول لي ايه ده؟ عظم فراخ يا استاذ نهال. ده بيقول لي دي كوبيبه. لا ده عظم فراخ مع هياكل فراخ. الصدى ده ايه الصدى ده؟ اللي انا شفته الناس اللي عامله. ده المنيو بتاعه اهو، اهو ده اهو. بصوا بقى على العناوين، هتلاقوا العناوين اهو، اهي العناوين. هات يا سعيد، ادي العناوين اهي، ماشي. بص بقى على الايه، ناول لي واحده من برشود دي، انا خليك على الاسعار. الاسعار انتوا بتاكلوها، اتفضلوا. مش ببلاش يعني، مش ببلاش، مش ببلاش. ولو فقير فات من قدام المحل والله العظيم ما بيديله اكل. ما بالك بقى بالناس اللي بتشتغل، معرفش دي حامله امراض ايه،
معرفش اللي انا واقفه فيه ده ايه وجنسياتها ايه، انا مش عارفه. طب هم في بلادهم بيعملوا كده؟ سؤال كل الساده المشاهدين، هم في بلادهم بيعملوا كده؟ طب هم بياكلوا ولادهم كده ولا احنا ايه، حال دمنا حلال ولا ايه؟